بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا نور، صلى الله على سيدنا محمد، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، سبحان الملك القدوس، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا من جاء من الله إلا إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يا حنان يا منان يا حل المشكلات، ربي يسر ولا تعسر وتمن بالخير. يا عزيز يا جبار يا متكبر يا مسبب الأسباب. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. لا إله إلا هو الحليم الكريم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. أستغفر الله وأسأله التوبة، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين واجعلني من ورثة جنة النعيم رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من القوم الظالمين يا ذا الجلال والإكرام يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا خالق يا بارئ يا مصور يا مقدر يا مفيد يا مدبر يا شديد أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين رب نجني من القوم الظالمين رب نجني وأهلي مما يعملون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.